كيفكم؟ اليوم بدي احكي لكم guys حفلة مع المتابعين بوصولنا ال 5000 مشترك guys. شكرا على ال 5000. طبعا هلا راح اعرفكم عن المتابعين، بعدين اخذكم نظرة. okay guys، هلا راح نعرفكم عن المتابعين. يلا رح تنزل هلا اول متابعة. okay guys، اول متابعة هي ملاك، تمام؟ شوفوا skin ها guys، اعطيه 10 من 10. okay هلا المتابعة الثانية. okay guys، طبعا هلا هاي هي جوليان، skin ها كمان اعطيه 10 من 10. هلا رح تنزل ميسو اختي، طبعا ميسو الاطلالة تبعتها تجنن ما شاء الله عليها، تجنن ما شاء الله، اعطيها كمان 10 من 10. هلا رح تنزل اختي الثانية منسة، طبعا skin ها مرة كمان اسطوري. طبعا هلا كمان رح تنزل اخر متابعة. okay guys، وقت الهدايا. طبعا هلا بدهم تعطي هدية. okay guys، طبعا هلا عطتني هاي الهدية. okay guys، هاي هي كمان متابعة وصديقة كمان بنفس الوقت. so يلا وين هديتك؟ okay guys، اعطتني هلا. okay هاي المتابعة كمان. okay wow. عيد اليوم، اليوم هو عيدي، أتزين يلبسني جديدي، سأقول للشمس اقتربي وزدينا دفئا هنا زيدي، فالعيد اليوم، عيد اليوم، اليوم هو عيدي، أتزين يلبسني جديدي، سأقول للشمس اقتربي. okay guys، هون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. طبعا نحن والمتابعين استمتعنا كثير انه انتم عم تحضروا معنا هذا الفيديو. so لا تنسوا الاعجاب بالقناة والاشتراك لحتى يوصلكم كل جديد. واذا بدكم باقي المتابعين كمان انتم تشاركوا بهذه الحفلات وهذه الالعاب والتحديات، لا بس اعملوا لي follow وكمان ضيفوني وانا رح اقبل ان شاء الله. وبس، bye.